السلام عليكم يا شباب. باذن الله النهارده هنشتغل على ركله 360 ركله عظيمه. اهم حاجه الاساسيات يا شباب علشان نقدر نستفاد من الحركه، عشان نقدر نوصل للاحتراف فيها. ركله 360 كيك ركله من افضل ركلات التايكوندو. نبدا نشتغل عليها. ليتس بيجين. الحركه يا شباب كيك، اضربها على السباك لو يفوت كيك. نبدا ناخد اساسيات. تعالى يا دوني. الركله يا شباب محتاجه اول ليفل ليها او اول خطوه ليها. واحد، البوزيشن الثاني هاخد دفعه او واحد اتنين. يبقى واحد جامب، انا خدت الخطوه الاولى، بعد كده هلف جامب جامب يا شباب. اهو واحد جامب، بعد كده بضرب بالثانيه. عيد تاني. واحد، البوزيشن ده رجليا هتطلع كده، يعني انا لو باخد جامب هتطلع كده. الثانيه ديت رجليا دي هتضرب كده في الوش. تمام يا شباب؟ يبقى واحد اتنين تلاته. تعالى يا دوني. كيك. واحد اتنين تلاته. تمام يا شباب؟ البوزيشن بتاعها الاساسيات بتاعتها. اول خطوه ليها هلف وسط، يعني انا كنت واقف شمال، اهو هلف وسط كده. بعد كده رجالي هتطلع كده، بعد كده هضرب راوند كيك. الراوند كيك يا شباب برضه من اساسيات الحركه، يعني ما يكونش واحد مثلا ما يكونش اتعلم اي حاجه ويجي يضرب 360 ازاي، ما ده اطلاقا مش هيقدر يضربها، لكن ليها حركات. يعني اول حركه ليها اول ركله لازم اضرب الراوند كيك بتاعتها. الراوند كيك لازم اضرب راوند كيك علشان اقدر الف 660. وقلنا من اساسيات الحركه الدوران مع الجامب، يعني واحد اتنين. عايز تاني. واحد اتنين. الدوران بتاعها ده مع الجامب اعمله مثلا 50 مره، يعني مثلا اهو الف لحد ما الحركه تيجي معاك بسهوله جدا، وبعد كده هضرب برجلي. تمام؟ فايت. يا شباب واحد اتنين كيك. هعيد تاني كمان مره. واحد اتنين اضرب كيك. مع الكيك بقى هناخد جامب، يعني مع الدوران بتاعي انا واقف هنا اهو، خدت واحد اتنين تلاته. مع الدوران ده بقى هحط الجامب في البوزيشن ده في النص هنا، يعني انا واقف اهو جامب وهضرب برجلي. يا شباب كيك جامب كيك اتمنى لكم كل خير يا شباب. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، وتابعوني يا ريت اشتراك مشاركه لو الفيديو عجبكم، اعجاب. واتمنى لكم كل خير وازدهار، واشوفكم في الحلقات القادمه. باي.